بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا المتابعين، امشي بالراحة خالص وامسك في الدرابزين. امسك فين في الدرابزين؟ امسك في التلج اللي في الدرابزين من تحت حتى. ازي حضراتكم؟ النهارده يوم فيه عاصفة ثلجية. طبعا ممتع جدا بالنسبة للي مش عايش هنا، ولكن لو حد عايش هنا بيبقى متضايق في يوم زي ده. انا حبيت انزل اتمشى في الشارع واوريكم الشكل بيبقى عامل ازاي والناس بتبقى عايشة ازاي. الساعة دلوقتي حوالي 1 أو 1:30 الظهر. مفيش مخلوق تقريبا في الشارع، مفيش حد بيتحرك إلا نادرا. في تحذير من الولاية محدش يتحرك إلا للضرورة القصوى، عشان خاطر يحموا الناس من أي تأثيرات للضربة للتلج. ارتفاع التلج حوالي نص متر. الأرض اللي أنا ماشي عليها دي زي ما حضراتكم شايفين دي في كساحات تيجي تكسح المكان. ورايا كده لو حضراتكم بصيتوا هتلاقوا في أماكن اللي فيها الرجلين دي، الأماكن اللي فيها آثار الرجلين دي بيبقى كساحات بتيجي تكسح الرصيف، وكمان كساحات بتكسح الشارع، وبيرشوا ملح على الطرق عشان خاطر تدوب التلج. بس طبعا لما التلج بيكتر بالمنظر ده مفيش حاجة بتأثر فيه غير الكساحات، تقلل شوية من خطورة الموضوع. دي المنطقة العربي في بروكلين، كلها مطاعم عربي ومحلات عربي. احنا دلوقتي الساعة 7 بالليل، السما منورة من انعكاس التلج عليها تقريبا، الدنيا كلها منورة. يوم جديد والعاصفة هديت، ودي أثرها.
امباير ستيت من اشهر معالم منهاتن. ده كان أعلى مبنى في منهاتن قبل ما يبنوا